Hello! Salam alaikum, معكم إكرام, étudiante à la faculté de médecine et de pharmacie de Fès. اليوم جيت نهضر لكم على لا فيليير ديالي اللي هي لا فارماسي, sachant que بزاف الناس ما عارفين والو عليها ولا عندهم دي زيدي اللي هما فوس على لو دومين ولا لو باركور en gros. On commence par la présentation de la filière pharmacie. La pharmacie هي واحد لا فيليير اللي كتقرا في 3 facultés publiques au Maroc. Initialement كانت في غابة, après دارت في كازا, وهاد العام كنستقبلوا لا دوزيام بروموسيون دو فارماسي à فاس. بالنسبة لي كونكور, واحد لا ديمارش درت هادي عامين, هاد لا ديمارش راها جديدة اللي فيها دوزنا ان كونكور ناسيونال كومون, يعني كتختار لي شوا ديالك سوا médecine générale, soit pharmacie, soit dentaire, وكندوزو كاملين لو ميم كونكور. بالنسبة لا دوغي ديتود فعندنا 6 ans. هاد لي 6 ans ديالنا كيكونوا فيهم دي ستاج وفيها 12 سيمستر اللي كنقراو فيهم بزاف دي موديول. كاينين دي موديول اللي كيكونوا كومان مع ميديسين جينيرال بحال l'histologie, l'embryologie, la biologie cellulaire, la microbiologie و حتى l'anatomie. وعندنا دوطخ موديول كنقراوهم بوحدنا بحال لا شيمي مهمه بزاف. لا شيمي كنقراو فيها على لي كونستيتيون دي ميديكامون, كنقراو على لي زانتيراكسيون بين لي موليكول, كنقراو على لي زيفي سيكوندير ديال واحد لو ميديكامون. اون بو مانيبيولي دي دوزاج, pourquoi pas produire واحد لو ميديكامون ولا ديفلوبي ان فاكسان. عندنا دوطخ موديول بحال لا بوتانيك, لا فيزيولوجي فيجيتال ولا بيولوجي فيجيتال. هاد لي 3 موديول كيعلمونا لا فيتوثيرابي, يعني تريتمون بار بلونت, يعني التداوي بالاعشاب والنباتات. داكشي باش كنقراو على لي بلونت ميديسينال وكنقراو حتى على لي بلونت توكسيك. مور هاد لو باركور ديال 6 ans كتخرج كتولي دكتور عام في الصيدله, يعني دكتور جينيراليست اون فارماسي, ويمكن ليك تكمل في لا فوا دو سبيسياليتي اللي كتكون فيها 4. 2. Les secteurs de travail autant que généralistes. بالنسبة لي سيكتور دو ترافاي كاينين دو بوسيبيليتي, سوا سون سبيسياليتي سوا افيك سبيسياليتي. سون سبيسياليتي يعني مور ما كتاخد لو ديبلوم ديالك ديتا كدكتور عام في الصيدله كتانتيغري واحد لو بوست, اما كتخدم في اون اندستري فارماسيوتيك اغرو اليمونتير ولا كوسميتيك, كتكون اما في لو سيرفيس ديال لو ماركتينغ و ليكونومي كدير لو كونترول اسيورونس كاليتي, ولا في لو سيرفيس ريشيرش, هنا كدير لا برودكسيون دي ميديكامون ولا دو نوفيل فورم فارماسيوتيك. لا دوزيام اوبورتونيتي هي لوفيسين. لو فارماسيان دوفيسين ما كيكونش الدور ديالو غير انه يديليفري لي ميديكامون, ولكن خصو يوعي الناس, خصو اورينتيهم و بوركوا با لي راسوري, خصوصا في الجو د لا كريس سانيتير اللي كنعيشو اليوم. المشكل اللي كنلقاوه هو انه لو نومبر دي فارماسي ولا تري ساتوري. داكشي باش لي فارماسيان ولاو كيلقاو مشكل باش يلقاو واحد الموقع اللي غيديروا فيه لا فارماسي ديالهم. و دو هو انه ولينا نادرا الا ما قلناش في لي فارماسي كاملين ما كنلقاوش لو دكتور فارماسيان, ولينا كنلقاو واحد الشخص اللي وظفو كبائع صيدلي. الوغ كو الحضور ديال لو فارماسيان ضروري بزاف. علاش؟ حيت خاصو يدير لا فارماكوفيجيلونس وخاصو ينصح لي باسيون, وفي نفس الوقت فاش كتكون اون اورجونس كما عارفين اغلبيه كيمشيو لون فارماسي دو غارد, عاد مورها كتوجههم لاقرب اوبيتال. La troisième opportunité هي la pharmacie hospitalière. La pharmacie hospitalière يعني انك تخدم في واحد لوبيتال ديال الدوله, كيكون الدور ديالك انك تاناليزي لي زوردونونس, انك تشوف لي دوز, وفي نفس الوقت كدير واحد لو بيلون بيولوجي. كاين واحد لو كونسيبت سميتو لو ريتروسيسيون, لا ريتروسيسيون بلوتو سور ليتابليسمون. هاد لو كونسيبت كيهضر على واحد لي باسيون اللي ما كيكونوش اوسبيتاليزي, ولكن كيكون عندهم واحد لو سويفي بارتيكولير, كيخصهم واحد لي ميديكامون اللي هما اريتي بار لو مينيستير دو لا سانتي وما كاينينش في لي فارماسي. شكون كيعطيهم لهم هو لو فارماسيان هوسبيتالي. On passe maintenant à la spécialité. بالنسبه لا سبيسياليتي كيكونوا فيها 4 ans. في لي زوطخ بيي خصوصا في الأوروب كاينين بزاف لي سبيسياليتي, ولكن الا كنتي غتكمل لا سبيسياليتي في المغرب كاينين 3 لي ماجور. الاولى لا بيولوجي. لا بيولوجي مور ما كتسالي لي 4 ans ديالك سوا كتولي ديريكتور في واحد لو لابوراتوار داناليز ميديكال ولا كدير لو لابوراتوار ديالك.
هاد لا سبيسياليتي كتقاطع مع بزاف لي دومين بحال لا بكتيريولوجي l'immunologie la biochimie et la parasito. La deuxième spécialité هي la pharmacie industrielle. La pharmacie industrielle كتخليك تعمق في le domaine ديال l'entrepreneuriat et la recherche scientifique en même temps. La troisième spécialité هي la pharmacie clinique. La pharmacie clinique هي واحد لا سبيسياليتي جديده، يعني مور ما تسالي لي 4 ans ديالك ما يمكنلكش تخدم في لو سيكتور بريفي. Et la surprise, c'est le nouveau site dédié aux étudiants. Ou d'abord, نوريكم كيفاش تدخلوا لو سيت ديالي، كتابيو www.ikrammedicine.com. ديروا لا ريشيرش، ادخلوا لا باج داكوي. المهم راه خليت لكم لو لين ديال لو سيت في لا ديسكريبسيون. ها هو لو بوطون فيغ بقاو ترجعوا له فاش تبغيو زعما تدخلوا لا باج داكوي. هنا واحد لارتيكل étudier la pharmacie au Maroc. ديروا كليك هير. هنا كنهضروا على لو كورسوس من A حتى Z، يعني لي زاني وكلشي. ابخي نهبطوا، هذا واحد لارتيكل سميتو future pharmacist كيهضر على لي زوبورتونيتي دومبوش بوغ ان فارماسيان سوا جينيراليست ولا سبيسياليست. هذا ليسباس étudiant. مهم حنا مازالين كنخدمو عليه. يلا درنا لا بروميير اني، ندخلو غتلقاو الاس 1 والاس 2. ناخدو شي مثال، مثلا مات انفونيت. غتلقاو دي دوكيومون ا تيليشارجي راهم كيكونوا بلو روج ها هما، وهاد دي كونساي. هاد لي كونساي راهم بازي على ليكسبيريونس بيرسونيل ديالي و دي لي étudiants لي معايا. Thanks for watching. Share and subscribe.